مساء الخير جميعا، أهلا وسهلا فيكم بهذا اللقاء من لقاءات يوم الخميس. موضوعنا يمكن مزعج، بس بنفس الوقت بعتقد هو حياتي من عايشه كل يوم، يلي هو موضوع الموت. وبالتالي عنوان لقائنا هو كيف نعيش الموت وكيف نتعامل مع الموت. ما في شك انه من اكثر من 10 سنين ونحن عم نواجه بشكل فاضح سؤال الموت، اما بشكل مباشر من خلال فقدان انسان عزيز، واما من خلال توقع حدوثه بسبب كل اللي عشنا ولا نزال خلال هذه السنين الاخيره. ولتكمل القصه مثل ما بيقولوا، مع وباء الكورونا صار الموت على ابوابنا جميعا ان صح التعبير. فمقابل هذا الواقع فضلت انه نواجه هذا الموضوع ونحكي فيه، ونشوف كيف ممكن انه نتعامل معه ونفهمه. عنواني هو مزدوج: كيف نعيش الموت، كيف نعيش الموت في الواقع، وكيف يجب ان نعيشه اذا فيني أقول. رح احاول جاوب على هالشقين، بس قبل ما جاوب على السؤال لابد من انه نتوقف شوي على امر مهم موجود باعماقنا كلنا، بس نحن ما بنوعى له، يلي بيسموه الفلاسفه بشكل عام قلق الموت. قلق الموت منذ البدايه يبدا الانسان نضاله ضد الموت من خلال الصراع بين نزوات الحياه ونزوات الموت يلي سبق وحكيت عنهم بعتقد مطولا. هذا الصراع، هذا النضال بيتم من خلال الزواج والإنجاب. طبعا هناك وسائل أخرى، فماذا يقول لنا التحليل النفسي بخصوص هذا الأمر؟ لأنه ما بنعرف شيء عن الموت فهو سبب قلق. كيف ممكن نتصور عدم معرفة أي شيء عنه، عدم تجربة أي شيء حياله، وبالتالي التقدم منه، يلي كلنا بنعرف أنه أمر لا مفر منه. كل يوم ما الذي، شو الشيء اللي ممكن يقلقنا أكثر من أنه نعرف أنه الفصل النهائي ناطرنا، فصل قطع مع الحياة، مع الآخرين، مع الذات، مع وعينا بوجودنا في هذا العالم. قلق الموت يبدأ بالولادة. لو كان الجنين قادر على الكلام لكان قلنا حتما انه اختبر الموت بخروجه من جنة الرحم، وكما انه اختبر القيامة بدخوله بعالم بيكتشف فيه انه لا يزال قيد الحياة. قلق الموت مرتبط بخوف الرضيع من التلاشي امام الاخطار الخارجية يلي بيختبرها. ميلاني كلاين، محللة نفسية نمساوية بريطانية، اشتغلت كثير على الأطفال الرضع وما فوق، تعتبر القلق أنه ولادي أصلي متأصل في الإنسان. فرانسواز دولتو، محللة نفسية معروفة عالميا، كمان اشتغلت على الأولاد، بتقول خبرة الولادة هي أول خبرة لظهور الموت. إذا مجيئنا إلى العالم بحطنا بين الناس يلي على القول الشعبي يلي خلق علق. مجيئنا للعالم بيحتوي على خسارة، خسارة المشيمة اللي بيعيشها الجنين كخسارة جزء منه، من كيانه، من وجوده. لكن بالمقابل فكرة الخسارة مهمة، لأنه هي اللي بتنعش على مسار حياتنا قلق الموت بنظر التحليل النفسي. ممكن نقول
أنه ظهور الحياة الجنسية وبالتالي الوصول إلى سن البلوغ هي اللي بتجيب لنا التصورات النفسية القاتلة عن قلق الموت. لحتى الولد يتخلى عن طفولته ليوصل إلى مرحلة البلوغ، كل هالمسيرة فيها تخلي تخلي تخلي، ومن يقول تخلي يقول موت. وبالتالي يتطلب فقدان الطفولة للوصول إلى سن البلوغ اكتساب كل القيم اللي بترتبط بالحياة والموت. منشان هيك فكرة الموت ضرورية للتخلي عن الطفولة، لأنه الطفل بيعتقد أنه خالد، حتى ما نقول نحن كمان بنعتقد أنه نحن خالدون. والدليل على ذلك أنه مثل ما كلنا بنعرف الإنسان بيفكر بموت الآخرين لكن ما بيفكر بموته على الإطلاق. أن تكون إنسان هذا بيعني أنك تخاف من الموت، وبالتالي أن تقيم الطقوس تطبع عبورك من الحياة إلى الموت. المختصين بما يسمى مرحلة ما قبل التاريخ بيحكوا عن الأنسنة انطلاقا من الزمن يلي اكتشفوا فيه أن الإنسان يدفن موته. أول علامة على وجود حضارة إنسانية هي دفن الموتى. والأديان باختلافاتها كلها توعد بالقيامة وبالجنة على الأرجح، ليحاولوا يعطوا معنى للحياة وتصور للموت. عالم غير مرئي ما ممكن أبداً أنه نتصوره، بما أنه ما حدا راح ورجع وخبرنا. مو من باب الصدفة أنه أغلبية الأدب الفلسفي بيحاول يساعدنا على التفكير بالموت أو لنكرانه بشكل أفضل. من غير المفيد نفكر فيه. يقول الفيلسوف إبيكور، بيقول طالما نحن هنا فالموت غير موجود، وعندما يكون نحن لم نعد موجودين. أو لحتى يقنعونا بقبول قدر المستطاع بصفاء وبسلام. بنظر فرويد نزوة الموت تهدف لإلغاء التوتر ولحالة من عدم الوجود اللي ممكن تكون أحد أهداف كل الكائن الحي. فالنوم يتناسب تماما مع نزوة الموت. بالمقابل هناك نزوات الحياة يلي بتديرنا بشكل يومي، واللي بشكل عام تتغلب وتتفوق على نزوة الموت. النوم يجيب على نزوة الموت خمول لا واعي، حيث لا نتحكم بشيء بدءا بأحلامنا. الإنسان اللي عنده أرق بيمنع ذاته إن صح التعبير من الإجابة على نزوة الموت. كل ما خف نومه بيقنع حاله بشكل لا واعي بالطبع بأنه لا يزال على قيد الحياة. هي حالة الأطفال يلي بيبكوا بالليل غالباً ليجاوبوا على قلق الأهل. القول بأن كل شيء على ما يرام. أنت شايف أمك إنه الليل ولا أزال قيد الحياة، إذن اطمئن لا شيء يحدث لي، أو اطمئني لا شيء يحدث لي. مع إنه النوم بيجاوب على حاجة جسدية. لدينا مفارقة بتقول إذا ما نمنا
فسوف ننتهي بالموت. بنظرية التحليل النفسي، نظرية تنبع من مبدأ اللذة، وتدعى النيرفانا. تعرفون النيرفانا هي بالأديان الشرق آسيوية هي تقريبا الذوبان في المطلق إن صح التعبير. يعني هدف هذا المبدأ مو هو تخفيض الإثارة إلى درجة معينة كما هو الحال في مبدأ اللذة، إنما تخفيضها إلى العدم. من هون المبدأ، من هذا المبدأ بيولد قلق الموت بالتحليل النفسي. السؤال: هل الخوف هو خوف من الموت أو خوف من أن أموت؟ والاثنين مختلفين عن بعضهم البعض. فالموت مأخوذ ككيان أو شخصية، كما لو أنه شخص. بعض الخرافات بتمثل الموت مثل الحصادة يلي بتجي لتاخدك، مو أنت اللي بتقرر. وهنا يأخذ قلق الموت كل معناه، كل وزنه إن صح التعبير. كما لو أنه أحدا ما بيقرر عنك اللحظة يلي فيها لن تعود موجود من دون ما حدا يطلب رأيك، بينما حياة الإنسان هي العنصر الأساسي للذات. ما في حياة، ما في وجود من دون حياة. فالخوف من الموت هو خوف من ما يمكن تسميته دون أنه ياخذ معنى واقعي، سفر نحو المجهول، ما ممكن نعرف بلوغه أو الوصول إليه. بنظر يونغ المحلل النفسي، الخوف من الموت هو أحد الأسباب اللي بتقود لمحاربة التغيير، لأن التغيير يعني المجهول، والمجهول هو الموت. بيأكد أنه الإنسان العصابي اللي ما ممكن يتحرر من أمه له أسباب وجيهة لهذا الأمر. بالنهاية قلق الموت هو اللي بيمسك بالإنسان العصابي. الخوف من أن أموت هو أقرب، أشبه بقلق الحياة، من هذا العجز للاستفادة كلية من الأحداث الوجود، عجز مرتبط بالنسبة للبعض بالصعوبات اللي بيواجهها الإنسان بطفولته أو بسبب صدمة معينة حدثت في سن البلوغ. وقت اللي بيكون هذا الخوف من الموت كبير وبيسبب بردات فعل رهابية، من الضروري طلب المساعدة النفسية لتحديد الأسباب. إذا كان هذا هو قلق الموت اللي بيعيشه كل إنسان بشكل لا واعي بدرجات مختلفة بالتأكيد بحسب خبراته الطفولة وغيرها، فالسؤال: ليش بشكل الموت معضلة، مشكلة صعبة على الإنسان؟ أولاً، يبقى الموت أمر لا معقول ولا له أي معنى. الموت واقع ما ممكن نكرانه، بشكل إلى حد ما قانون الحياة، وبنفس الوقت هو أمر غير طبيعي، لأنه الإنسان بينظر إلى الحياة، بيعتبر الحياة أنها حق له، وبالتالي لا يحق لأحد أن ينتزعها منه. بهالمعنى ممكن نقول بوجود ما نسميه نزوات البقاء أو نزوات حفظ الحياة، واللي بتعني أنه الإنسان خلق للحياة ولم يخلق للموت. إذن ما هو مفهومنا لواقع الموت، وكيف ممكن أنه نتعامل مع هذا الواقع؟
أحد الفلاسفة الصينيين القدماء بيجاوب على السؤال ما هو الموت، وبيقول إذا أنتم ما بتوعوا ما بتدركوا سر الحياة، فكيف ممكن تدركوا سر الموت؟ اللي بيريد يقلنا إياه هو أن الأمرين مترابطين جدا جدا ببعضهم البعض، الحياة والموت هن وجهان لحقيقة واحدة، وكل الأساطير القديمة بتعبر عن هذا الأمر من خلال رمزية الحياة. مثلا من خلال هالرمزية بتقلنا هالأساطير أن الحياة تأتي من الموت، وأن الخلق أتى من العدم، لأن الموت الحياة بالأساطير هي رمز الموت، لأنه هي خطر، وبنفس الوقت هي رمز الحياة، لأن الحياة بطريقة ما تأتي من الماء، ماء المشيمة إذا بدكم يعني. إذن هالأساطير كلها بتقلنا إنه الحياة تأتي من الموت، وأن الخلق أتى من العدم، والعدم هو شكل من أشكال الموت. فالإنسان، الحضارات الإنسانية لا تريد الموت ولا بشكل من الأشكال. إذن الإنسان في صراع لا ينتهي مع الموت. كل حضارة إنسانية تعتبر تجاوز أو محاولة لتجاوز الموت. فالموت لا يشكل فشل للحضارات الإنسانية، بل هو اللي بيخلقها، إن صح التعبير، على قول المثل الحاجة أم الاختراع إذا بدكم يعني. بيخلقها على أنها محاولة لتفشيل مشروع الموت. الحضارة تأكيد على انتصار الحياة على الموت. الحضارة بكل بساطة هي مشروع ضد الموت، والإنسان بيناضل دائما ضد الموت ويسعى إلى الخلود. كلنا بنعرف أهمية إنجاب الأولاد، كلنا بنعرف أهمية إنجاب الصبي، لأنه هو اللي بده يأمن الخلود لهذه السلالة العظيمة. القيام بأعمال معينة تخلد ذكرى الفرد، فن، كتابة، كل الوسائل اللي بيستعملها الإنسان بحياته، واللي ممكن أنه هي تترك بصمته في الوجود بعد مماته. ومع ذلك يعيش الإنسان دائما في قلق الموت. ممكن تقولوا لي نحن ما بنشعر بهذا القلق من الموت. بالطبع كونه لا واعي. بالواقع لأنه لا واعي من جهة، ولكن كلنا بنعرف أنه كل إنسان هو كائن قلق. ممكن تختلف درجة القلق من فرد إلى آخر، وهذا شيء طبيعي، إنما القلق شئنا أم أبينا موجود في كل إنسان. هذا القلق هو بالنهاية قلق الوجود مثل ما بيسموه الفلاسفة، أو قلق الموت كما نسميه بالتحليل النفسي. بالنهاية ما عندنا برهان على أن المعنى له الكلمة الأخيرة بالحياة. بكل الأحوال لا الموت ولا الحياة هن أمور طبيعية بالنسبة للإنسان، إنما هو الذي يعطيها مكانتها، أهميتها ومعناها. وإلا ما فينا نفهم مثلا ظاهرة الانتحار، لأنه خبرته بالحياة أو بالموت ما هي خبرات إنسانية إلا بمقدار ما بيفكر فيها، بيحللها وبيعطيها مكانتها من خلال القوانين اللي بيحطها للأعمال، للطقوس، وأخيرا للمعتقدات وللأساطير. بمعنى آخر، ما بحياته الموت
كان بالنسبة للإنسان مجرد أمر طبيعي بيولوجي، بيعتبر وبيعيش، يعتبر الموت وبينعاش من قبل الإنسان على أنه واقعه تم التفكير من حوله، واقعة أخذت بعد حضاري، علامة للوجود الأخلاقي والديني، عنصر من عناصر الطبيعة المؤنسنة اللي معطالها طابع إنساني. بهالمعنى الموت بالنسبة للإنسان لا يعني الفناء، إنما أن نميت نوع معين من العلاقات والتعلقات، عالم فيه القدرة والتملك لهم طابع رمزي، لهم طابع رمزي، ممجدين خياليا، مقدرين لا بسبب قيمتهم، إنما من أجل الأنا تبعية الإنسان، وخاصة بالنسبة للآخرين. كيف بيعيش الناس عادة حدث الموت؟ كلنا بنعرف أن الموت مرفوض من قبل الإنسان، ومثل ما سبق وقلت هذا الرفض له عدة أشكال من التعبير وعدة طرق من ردة الفعل. ردة الفعل أمام الموت هي بشكل عام أكبر من حجم الحدث بكثير. بالطبع ما بدي أقول إنه الموت أو فقدان إنسان ما عزيز هو بالأمر السهل، أكيد لا، لكن دائما ردود أفعالنا أمام الموت أقوى من أهمية الحدث بحد ذاته. هذا منلاحظه في بعض الأحيان، مثلا عندما ببعض المجتمعات يمكن الريفية أكثر بيجيبوا إنسانة بيسموها الندابة لحتى تخلي الناس يبكوا أكثر مما هن عم يبكوا. أو مثلا لما منقدس إنسان بعد موته علما أنه لم يكن هكذا أثناء حياته، عذرا بيكون أزعر، ولما بيموت بيصير قديس. ماذا تعني لنا هالردود الأفعال؟ تهدف بالطبع بشكل لا واعي للتعبير عن الذات. بدنا نبين للآخرين عن مدى حزننا، عن مدى تأثرنا بالحدث، بالإضافة إلى أنها تعبر إلى حد ما عن هروب من مواجهة الموت. بدلاً من أنه أترك نفسي واجه الموت من خلال الصمت، التفكير والتأمل، بهرب إلى التعبير الخارجي. إذا كنا عم نحكي بشكل إيجابي عن شخص ما متوفي، بينما كنا نقول عنه عكس ذلك من قبل، فهذا بيرجع لأنه نحن نعيش الموت على أنه عقاب، وبالتالي لازم أحكي إيجابا عن المتوفي حتى ما أنصاب أنا بنفس المصيبة، أو على الأقل حتى ما تتحدث عني الناس بشكل إيجابي. غالبا تبكي الناس حالته أكثر من أنه تبكي الإنسان المفقود. شو بنفع بدونك أو بدونك، شو ممكن أعمل بدونك أو بدونك إلى آخره. هذه الناحية تظهر بقوة كبيرة عند المسيحيين بيوم الجمعة الحزينة أو الجمعة العظيمة حسب كيف بتسموها، أو الجمعة المقدسة. هن مبدئيا عم يبكوا عن المسيح، هن عم يبكوا فعلا عن المسيح، ولا عم يبكوا أحبائهم، ولا عم يبكوا موتهم الشخصي اللي ناطرهم على الأبواب. باختصار بقول إنه بشكل عام نحن لا نعيش الموت، نحن نميت الموت.
ما منخلي للموت مجال انه يعبر لنا عن اي شيء، ما منتركه يقلنا شيء، واخيرا ما منسمح للموت بالتكلم. بالنهايه نرفض مواجهه الموت، وهذا يؤدي احيانا الى حالات صعبه، خاصه الى الكآبه. بهالمعنى فرويد يدعو الى عيش الحزن او الى العمل على الحزن. لكن قبل ما نحكي عن هذه الناحيه، شو اللي بيؤدي بالانسان الى رفض الموت بهذه الشده، وما هو معنى كلمه الحزن؟ باللغه المتداوله كلمه حزن تعني اولا الحاله المؤلمه اللي بيولدها الفقدان، فقدان انسان عزيز. ثانيا كلمه حزن بتعني كمان حاله الالم والحنين يلي بتجي بمرحله ما بعد الفقدان. فالحزن هو نوع من مقومات فقدان موضوع الحب. والحقيقة هو إنه بموضوع الحزن الإنسان المفقود بيتم توظيف جزء كبير من النزوات حول هذا الموضوع. من شان هيك وقت الفقدان تتحول هذه النزوات باتجاه الذات، باتجاه الأنا، وتشكل نوع من العودة النرجسية بدلاً من أن تكون موجهة نحو الخارج. فهي النزوات لم تعد تؤمن نوع من الواقعية، فيظهر هذا الأمر تحت شكل الانطواء على الذات، رفض العالم الخارجي، العيش في ذكريات الماضي. هذا التراجع بالنزوات يؤدي إلى نوع من التماهي مع الإنسان المفقود. جزء من الأنا يصبح موضوع الحب، فالتماهي النرجسي مع الموضوع بياخذ مكان توظيف الحب. هالعملية توجد بكل عملية حزن طبيعية كانت أم مرضية. بهي العملية تكون هناك محاولة إدخال الموضوع المفقود إلى داخلي لتأمين استمرارية العلاقة معه، رفض موته أو فقدانه. لكن مع الزمن تقطع الأنا مع المفقود، بترجع بتوزع النزوات كما يجب أن تكون عليه. فمهمة الحزن هي التالية: الوصول إلى قبول عدم وجود الإنسان المفقود، وفصل النزوات عن كل العلاقات اللي بترجع إلى المفقود، بترجعني أنا إلى المفقود. ردة الفعل الأولى على الواقع بتكون الرفض والعيش في الذكريات كوسيلة لرفض الغياب. بالطبع أحيانا وبالحالات المرضية قد يعيش الإنسان الموضوع بشكل هذياني، يرفض قطعيا موت الإنسان المفقود. ما مات وبده يرجع، وأنا متأكد من هذا الأمر. وهذا اللي بيبين خلال الفترة الأولى بعد الفقدان، من خلال الأحلام الدائمة ظهر لي، حكى معي، قال لي هيك، عمل هيك، يعني أمور بتعرفوها مثلي وأكثر. فعمل الحزن يكمن إذن في مساعدة الإنسان للقبول بالواقع، يهدف إلى فقدان الموضوع لحتى يلاقيه من جديد، بس بده يلاقيه بشكل آخر، بعلاقة أخرى مختلفة تماما، علاقة داخلية عميقة. يعني عمل الحزن بينجح لما بيقدر الإنسان يحافظ على حبه للمفقود وحبه للحياة بنفس الوقت. كيف ممكن نفهم
شدة ردود الأفعال في بعض الحالات أمام الموت. ميلاني كلاين بتقول إنه هذا الأمر بيرجع إلى نوعية ردود أفعال الإنسان أمام الأحزان يلي عاشها بطفولته، خلافاً لما نعتقد. الطفل بيواجه كثير من الأحزان بطفولته. حكيت عن الولادة اللي بتنعاش كقلق الموت، ممكن نضيف مرحلة الفطام. بالفطام بيبكي الطفل، بده يموت عن ثدي أمه، بده يحزن عن ثدي الأم وكل ما يمثله من حب وعناية من تأمين الحياة والأمان إلخ إلخ إلخ. فردود أفعال الطفولة هي مهمة، لأنه هي اللي بتأمن للطفل نضج نفسي وعاطفي كبيرين، بالإضافة إلى أنها بتشكل نقطة انطلاق خلاقة بالنسبة له. بالطبع شرط أنه يعيشها بشكل جيد وإيجابي، وإلا ستكون النتيجة معاكسة طبعا. ما ننسى أنه الإنسان لا ينمو إلا من خلال الصراعات والأزمات. إنسان بدون أزمات ليس بإنسان، عذرا. في تعبير فرنسي بس يمكن منقوله شوي بالعربي، يقولوا إنه هذا إنسان دعكته الحياة، بيقولوا هذا جاي من بعيد، يعني هذا إنسان مدعوك. والإنسان المدعوك هذا هو الإنسان، مو الإنسان المدلع والمغنج ويلي ما بيعرف شيء من الحياة مثل ما بنقول باللغة الشعبية. هذا بيعني كما هو واضح إنه الحزن لا يعني فقط عملية فقدان موضوع الحب، بل أكثر من هيك، بيعني بكل بساطة التخلي، بيشكل عملية تخلي عن صورة مثالية عن الذات، هالصورة اللي بتحقق النرجسية من خلال التعلق بمواضيع حب مختلفة ومتنوعة. بالنهاية بقول إنه المجتمع له دور مهم جدا بمساعدة الفرد على الخروج من كآبة حزنه. بالمجتمعات البدائية كان هذا الأمر يتم من خلال الطقوس الجماعية. هالطقوس هي اللي بتحدد بداية ونهاية الحزن. انتهينا. شو منقول عن مجتمعنا العظيم؟ حتما مختلف بحسب البيئة، بحسب الدين، لكن هناك عاملين مشتركين لهم أهمية كبيرة، لكن ما ممنوعة بالكفاية مدى أهميتهم. أولا، ذكرى الأربعين. أين نحن من ذكرى الأربعين؟ وهل نترك ذكرى الأربعين تلعب دورها، تقوم بمهمتها؟ منين جاي ذكرى الأربعين؟ ذكرى الأربعين كالمجتمعات البدائية إذا بدكم، يعني ذكرى الأربعين بتعني إجا الوقت اللازم لكي ينتهي مبدئيا الحزن. الأربعين بيعني إنه الآن أنا قادر أن أقول عن المفقود الله يرحمه. لحد الأربعين في صعوبة طبعا، ما ناخذ الأربعين نقطعها بالسكينة، يعني هذا بديهي، لكن لحد ذكرى الأربعين من الصعب على الحزين أن يقبل موت المفقود. ذكرى الأربعين بتعني القبول والانطلاق مجددا بالحياة. فذكرى الأربعين تعني إذن الوقت اللازم لكي ينتهي مبدئيا الحزن، أو لحتى يقدر المعنيين بالفقدان والحزن إنهم يقبلوا هذا الواقع، وبالتالي مثل ما قلت يكونوا قادرين يقولوا الله يرحمها أو الله يرحمه.
لحتى نوصل لهون لابد من انه نعيش الحزن او نشتغل على الحزن يلي نوهت له من لحظة. غالبا ما أدعى بحالات الوفاة من العيال اللي بتعرفني، اللي بتمون علي، شو بعرفني، اللي هو في صداقة، إذا صار حدث وفاة بيدعوني دغري. ليش بيدعوني؟ بيدعوني أول شيء لأنه بيعتقدوني أنه أنا ساحر بقدر دغري حل لهم المعضلة، وبيدعوني لأنه بيتوقعوا مني أنه أنا أقدر هدي الشخص الحزين أكثر من غيره إذا فيني أقول يعني. والمفاجأة اللي بتصدمهم هو أنه لما بوصل على المكان أول شيء بعمله أني بدفش الإنسان الحزين على التعبير عن اللي عم بيشعر فيه بدون قيد أو حدود أو شرط. بدك تصرخ صرخ، بدك تكفر كفور، بدك تشتم شتوم، شو ما بدك، كل الشعور اللي عم بتعيشه بهاللحظة لازم يطلع لبرا، وإلا إذا كبته بيضل فيك وبيعسعس فيك إلى قبرك. توصل بتلاقي حالك عم بتعيش كآبة خفية من حيث لا تدري وما بتعرف ليش. هي الخطوة الأولى والأساسية لحتى يعيش الإنسان الحزن، أو مثل ما سميته أنه يعمل الحزن تبعه. بدون هالعملية يبقى الإنسان كل حياته بكآبة ظاهرة أو خفية. أحد الأصدقاء توفى له أخ، وهو يعني الشاب الوحيد بالعائلة، عنده أخوات، وتوفى أخوه بالسرطان بعد معاناة طويلة. يعني التوقع موته كان متوقع من زمان وبين لحظة وأخرى، وبالتالي فينا نقول إنه العائلة جاهزة متوقعة هذه الساعة. ولكن مثل ما كلنا بنعرف يبقى الموت مؤلم ومرفوض. بعد حوالي سنة أو أكثر بيقول لي أبونا رامي أنا بهالفترة حاسس إني فقدان الإحساس، فاقد للإحساس وطعم الحياة، بس ما بعرف ليش. فقلت له لأنه وقت توفى أخوك وكونك الوحيد وكونك الشاب والرجال، فالرجال ما بيصير يبكي، ما بيصير يعبر عن عواطفه، فعواطفك كلها كبتها. هي نتيجتها. عيش حزنك وبتشوف إنه العملية تتم بطريقة شبه سحرية. وبالواقع فقال لي شو العمل؟ قلت له عبر بينك وبين حالك، بينك وبين عيلتك، ايمت ما بدك وايمت ما بتشعر انه انت حابب تبكي تعبر عن حزنك، عبر بالكلام بالفعل باللي بدك اياه. بدك تطلع صور تساعدك لتعبر، بدك تلاقي مناسبات تساعدك على تعبر، لكن بالمهم لازم تعيش حزنك وتعيشه للآخير. وبالفعل بطريقة شبه سحرية رجع لقى طعم الحياة وانطلق بها من جديد. بشكل عام بيفكر الإنسان بموت الأقارب، الأهل، الأولاد، الإخوة، الأخوات، الأصدقاء، الأحباب، لكن أبداً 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 ما بيفكر بموته الشخصي. وإذا فكر بالغلط لحتى يتخيل إنه يا ترى رح يكون في عالم كتير بجنازتي ولا ما رح يكون في حدا، هذا بالطبع دليل على هروبنا من مواجهة الموت. مين منا بيفكر بالموت؟ طبعا لا تفهموني غلط تقولوا لي احنا لازم نحط الموت ونقعد نفكر فيه 24 على 24. اكيد لا. منشان هيك من الضروري انه نحكي عن الموت ونقرا ما كتب عن الموت. بالفلسفة هناك قول يقول التفلسف ليس بالمعنى الشعبي للكلمة السلبية، المعنى السلبي للكلمة. التفلسف فلسفيا يعني أن تتعلم
أن تموت. يمكن تلخيص عمل الحزن ببعض المراحل. أولاً، مرحلة الصدمة والحرمان بيواجه الشخص صعوبة إنه يقبل الفقدان أو ينكر الواقع، وقد يكون غير قادر على الرد. المرحلة الثانية هي مرحلة الاحتجاج. بيعاني الشخص من الغضب، عدم الفهم، شعور بالظلم والذنب، ليش أنا؟ وبيبدأ بالتعرف على ديمومة الخسارة. ببلش يوعى شوي شوي إنه هي الخسارة خلص أبدية. 3، مرحلة الفوضى. بيشعر الشخص بالحزن الشديد والقلق والعجز. ممكن ينغلق على نفسه ويفقد الاهتمام بأنشطته المعتادة. 4، وأخيراً، مرحلة إعادة التنظيم والتكيف. بيصير الإنسان أقل شعوراً بالخسارة، بيستعيد تدريجياً قدرته على الاستمتاع، بيتجدد اهتمامه وإمكانية مشاريع جديدة، بيتكيف مع وضعه الجديد. هلا كختام، كخلاصة، حقيقة أنا حضرت موضوعين عن هذا الموضوع، بس اخترت هذا لأنه أبسط، الثاني شفته يمكن أتقل عيار. الخبرات بتعلمنا إنه أهم وسيلة لتجاوز الفقدان هي الانتقال من علاقة خارجية فقدناها مع المفقود إلى علاقة داخلية مع الإنسان المفقود. عندكم أمثلة؟ مثلا في ناس عملت مراكز اجتماعية كأحياء لذكرى المفقود وإحياء اسمه، وهل الأنشطة الاجتماعية كان لها دور فعال بالمجتمع. عندكم ناس حاولوا ينفذوا أمنيات المفقود يلي كان بوده أنه يفقدها وما قدر يفقدها. يعني باختصار، القبول بالعبور من علاقة خارجية إلى علاقة تماهي، إذا فيني سميها، لكن داخلية مع المفقود، هي اللي بتساعدنا إنه نتجاوز وننطلق بالحياة. لكن بدون شك عملية الحزن بطريقة أو بأخرى عملية احتمال كبير أن لا تنتهي على مدى الحياة، لكن لا يعني إنه الإنسان بيضل بحزنه. أكيد يعني بما أنه حتى بهالعلاقة الداخلية اللي بعيشها مع المفقود بتذكر حزني أكيد، لكن ما بيعود بشلني، خصوصا أنه علاقتي الداخلية مع المفقود هي اللي ممكن تدفعني إلى أن أكون أكثر فعالية بمجتمعي، مثل ما بنسميها شوي بلغتنا، بتدفع الشخص إلى تبني أخلاق اجتماعية لحتى يشعر أنه هو له دور بالمجتمع بعد فقدان الفقيد. شكرا لإصغائكم، أنا بانتظار الأسئلة. اوكي ابونا، نبلش اسئله. مداخله. حاله الفقد صعبه، لماذا نطلب الموت لشخص يعاني من مرض صعب؟ اظن ان ذلك ياتي من اللاوعي الذي يفكر فيه الانسان ان الموت هو راحه ايضا. الانسان الواعي يعرف تماما ان لكل شيء نهايه، فيتقبل الموت ويعبر عن حزنه للفقد بالبكاء الصامت، على عكس الإنسان اللاواعي الذي يتكلم أشكال وألوان. وهنا أعتذر إذا سببت أذى لمن يسمع ويتابع الحوار. يعني حلوة هي المداخلة أكيد. يعني أنا دايما بقول التمسك
بالإنسان العزيز بآلامه ومعاناته يلي ما في منها نتيجة، هي أنانية. بدي أملكه حتى ولو عم بيتألم. شو الأنانية المرعبة يعني؟ أكيد أنا بتمنى له الراحة، وأكيد الموت هو راحة بدون شك. هلأ أكيد بالنسبة للإنسان المؤمن عنده الإيمان يلي كمان له دور، بس أنا ما حكيت عن الإيمان لأنه بتعرفوا الخميس ما بنحكي عن بمواضيع دينية. المواضيع الدينية إلى يوم الثلاث. بس أكيد اللي عنده إيمان، فالإيمان أكيد كمان له دور، لأنه بالنسبة للمؤمن الموت ليس نهاية، هو عبور بمختلف الأديان يعني. مداخلة تانية بتقول: أنا ما بخاف من الموت، بس بخاف من موت أحبابي، لأن فكرة حدا مات وخلص وما عاد شوفه ولا اسمعه كتير صعبة على مخي يستوعبها. يمكن كانوا البشر ارتاحوا لو كانوا بيعرفوا شيء عما بعد الموت، حتى لو جزء بسيط. يعني ما كتير بوافق، لأنه تقلي إنه ما بتخاف من الموت، أوكي، يعني ما بقدر إلا أقبل، يعني هذا رأيك. بس أنا باعتقادي عندما تأتي ساعة الموت، الله يبعدك عنا، عندما تأتي ساعة الموت الإنسان يرفض الموت. يعني أنا حضران بزماني شخصين كبار بالعمر وكانوا عم يطلبوا الموت، وشخصين مؤمنين للغاية. عشت كيف عم بيقاتلوا الموت، سموه شيطان، سموه إبليس، سموه عزرائيل، سموه اللي بدكم يعني. مصارعة بكل ما للكلمة من معنى، بالإيدين، بالتشبيح، بكل شيء، بكل الوسائل المتوفرة معهم بين إيديهم. كانوا عم بيصارعوا الموت، عم بيرفضوا الموت. ف يعني كلين إذا فعلا ما بتخاف من الموت أنا بهنيك أكيد، أو بهنيكي لكن الخوف من الموت موجود. بخاف من اللي بحبهم، يعني حكيت على هي النقطة. أنا بالنسبة لي يلي بيفكر أو بيخاف على الآخرين من الموت، يعني هذا نوع من الهروب من مواجهة موتي أنا. يسعد مساك أبونا. ممكن نعرف شيء عن الأيام الثلاثة بعد موت عزيز؟ يعني هل هناك مدلول إلى موت المسيح وقيامته؟ لا، لا، ما في شيء. نحن يعني برجع بقول نحن هون منا بالمجال الديني بس، اوكي، يعني اذا بدك جاوبك، الشيء الوحيد اللي نقدر نقوله هو انه بحسب انجيل يوحنا، او حكيت عنها من فتره قريبه، بالنسبه لانجيل يوحنا القيامه آنية. تأتي ساعة يسمع فيها من هم في القبور صوت ابن الله فيقومون. تأتي ساعة وقد حضرت الآن يقوم فيها الموتى من القبور. فهذا الشيء الوحيد اللي فينا نقوله. لو مات والدا طفل عمره 9 سنين ولم يستطيع التعبير ورفض الفكرة وترك البيت لحين انتهاء مراسم الحزن، وقت 40 ترك البيت وبعدها عاش سنوات نكران، لكن بعد فترة ظهرت على وجهه علامات الاكتئاب. بعدها وعي وأدرك أنه هذا بسبب ما حدث في الطفولة وبدأ يتحسن. فهل ممكن يتم شفاء كامل حتى لو متأخر؟ لا، كل شيء ممكن طبعا يعني، بس انه قد يحتاج لمساعدة نفسية. انا ما بقدر جاوب، يعني اذا ما شفته وسمعته شو عم بعيش هلا ما بعرف. هلا ممكن هو يعني طالما بالوفاة وبال40 ترك البيت وطلع،
معناها في شيء انكبت يعني. هلا بجوز يكون ظاهريا عم بيعيش حياة طبيعية ما فيها مشكلة، بس إذا مندقق أنا بعتقد في كآبة خفية بزاوية ما وبدها تظهر يوما ما يعني. أبونا، كيف ممكن نشرح موضوع الموت لطفل بعمر 5 سنوات؟ ابني دائما بيسألني وين جده؟ ليش راح على السما؟ انتي كمان رح تروحي على السما لما تصيري تيتا؟ وين بالسما؟ وكتير أسئلة أنا بوقف عندها عاجزة أحيانا، بحاول جاوب عاد السؤال بس ما عم أقدر وصل الفكرة. يعني أكيد الموضوع ما سهل. لا، ممكن إذا الوقت سمح لي ممكن حضر حديث حول هذا الموضوع، بس إنه بشكل عام الولد الصغير بنقول له طلع لعند ربنا، طلع على السماء، هي التعابير اللي بنستعملها. لا، ليش طلع على السماء؟ بنقول له هلا ما بنعرف، بكره بس تكبر تصير بتعرف. انت بكره بس تصيري تيتا بدك تموتي، بنشوف لوقتها. يعني منا مضطرين نعطي جواب جذري واضح، لانه اذا قلنا له ايه بكره بتصير تيتا انا بدي موت، بده يبلش يخاف من هلا ويعيش قلق موتك. فبس يعني هذا اللي بنعرفه، بكره بس تكبر بتعرف اكثر. أبونا يعطيك العافية، هل بإمكاننا طلب المغفرة والمسامحة من الشخص المتوفي في حال غلطنا بحقه أو قصرنا معه أثناء حياته؟ ما حدا بيمنعك بس يعني ما راح يسمعك لحتى يغفر لك ان صح التعبير، بس يعني بالنهايه ربنا هو الغافر، يعني انا مشكله يعني. المهم انه هذا ما يحفر فيك او فيكي شعور بالذنب تحمله او تحملها على مدار السنين يعني. ممكن تساعدني كيف بشرح لبنتي بشكل بسيط فكرة الموت وهي بعمر 7 سنوات، علما أنه كل أجوبتي لها ناقصة وبلا جدوى؟ مثلا ليش بدفن الميت بالأرض إذا كان رايح لعند الله يلي هو بالسماء؟ إذا الله فعلا بيحبني ليش بده يوقف لي حياتي اللي بحبها؟ والأسئلة كتيرة وعم توجعني. يمكن لازم نعمل حديث خاص عن هذا الموضوع، لكن اللي بقدر بقوله انه ليش بيدفنوه بالارض طالما بده يطلع على السماء، بنقول نحن حتى نحافظ عليه من ما راح نتركه بالبيت، ما بينترك بالبيت لانه بتطلع ريحه الجثمان. ندفنه بالارض لانه نحن بنحترم جسد المتوفي، وربنا بيحبك او بيحبك، بس اذا بده ان صح التعبير بعد الموت رح تصير او رح تصيري عند ربنا، ومع ربنا بيكون الفرح كامل وكلي. هذا اللي بقدر اقول لك اياه هلا يعني. بس الموضوع بده تفكير وبده شغل اكيد. أبونا، ما هو رأيك بفكرة الموت الرحيم؟ الموت الرحيم مبدئيا من اخترع ما يسمى بالموت الرحيم، فكرته نقطة انطلاقه قد تكون صحيحة، بمعنى انه هذا الانسان العمال يتألم آلام الله لا يدوق على حدا مثل ما بنقول، منريحه. هلا وين السؤال اللي بينطرح؟ السؤال اللي بينطرح انه هذا الانسان يلي بيطلب الموت، لانه ما فيك، مو الاهل اللي بيقرروا، ما إلهم حق، هو بده يطلب. هلا اذا هو طلب، بدك تتاكد انه هو طلبه حقيقي.
لأنه غالبا وأنا عندي خبرات كبيرة بهذا المجال، غالبا بيطلب الموت لأنه بيحس أنه هو صار عبء كتير كبير على عائلته وعلى من هم حوله، بس بأعماقه ما بده الموت. فبالتالي أنا ماني مع الموت الرحيم. بالمقابل، وهون نقطة شوي يعني حساسة، بمعنى فيها فارق بسيط، لا بس لازم ننتبه له، يعني نعطي مسكنات عالية جدا لحتى ما يشعر بالألم. ومن المعروف انه شو بيسموها التأثيرات الجانبية لهذا النوع من المسكنات هو نوع من تسريع الموت. لكن نقطة الانطلاق ما هي بدي موته للشخص، أنا بدي سكن له الألم تبعه، لكن هناك انعكاسات جانبية قد تسرع الموت تبعه. بعتقد يعني بتمنى أنه الفرق صار واضح. بينما لما أنا بعطيه الإبرة أنا عم موته، عم بنهي حياته، أنا هون عم خفف له آلامه إلى أقصى درجات التخفيف الممكنة. انعكاساتها الجانبية هي تسريع الموت. وقت نقول تسريع الموت مو معناتها ب 24 ساعة رح يموت طبعا. أبونا، كيف ممكن نتقبل موتنا وموت الآخرين بطريقة إيجابية؟ وهل هذا ممكن؟ أنا بخاف كثير من فكرة الوحدة للأبد بعد الموت، وخاصة أنه ما في معلومات واضحة عن الموت. بالقول الشعبي على ديني بنقول الموت راحة. وصاحب أو صاحبة السؤال بيقول بالأخير إنه عنده خوف أو عنده خوف من الوحدة بعد الموت. الإنسان الكبير بالعمر، إلا بحالات خاصة، زلمة كل حياته بالقراءة وبالثقافة وعنده لسه الإمكانيات الاستمرارية بهذا المجال أو ما شابه، الكبير بالسن صدقوني بمل من الحياة، لأنه لا عاد عنده قدرة على التركيز. إذا بده يتفرج على التلفزيون ممكن يفتح التلفزيون بس لا بيفهم شو عم بيصير ولا بيتابع شو عم بيصير. وإذا بده يقرأ بيقرأ له سطرين ثلاثة وبعدين بيخفى وبينام على الكتاب. هي الوحدة بالنسبة لي، هي الوحدة أقصى من وحدة ما بعد الموت، لأنه ما بعد الموت ليش بدي وجع راسي فيها؟ أنا بالنسبة لي، أنا شخصيا طبعا أؤمن بالقيامة، بس يعني أنا بالنسبة لي ما بضيع وقتي أفكر بالقيامة، لأنه لن أحصل عن جواب، ما حدا راح وجا وخبرنا. واللي بيهمني هون، بيهمني أعيش الساعة. بقدر ما أنا أعيش الحاضر، بقدر ما أنا أعيش الساعة، ما بعود لا بخاف من الوحدة ولا بخاف شو بده يصير بعدين. يعني دائما التفكير الزائد بالمستقبل، ما عم اقول ما نخطط للمستقبل، في فرق بين اني خطط للمستقبل وبين انه ضيع وقتي عم فكر شو بده يصير بالمستقبل. الاثنين مختلفين كلية عن بعض. تخطيط للمستقبل امر طبيعي وبديهي، لكن ضيع وقتي فكر شو بده يصير بالمستقبل هذا بكل بساطة اسمه هروب. وككل هروب هو رفض للواقع. فبقدر ما بقبل الواقع تبعي أنا بسلام. أبونا، شكرا كثير لجهودك. سؤالي: هل من الممكن المرور بمرحلة الحزن بعد الفقد دون الانصهار بالحزن؟ وكيف ممكن نوعى على فكرة الموت وبالخصوص الأحباب قبل حدوثه؟ يعني أعتقد الموضوع يعني سهل ومو سهل، بس أنا برأيي سهل، بمعنى أنه إذا أنا بفكر بالموت، بقرأ ما كتب عن الموت مثل ما حكيت من شوي، هذا بيساعدني طالما أنا أعيش بهروب من واقع اسمه الموت، فأكيد
ما راح يقدر يتقبل لا موت الأحباب ولا موت الجيران ولا موت ما بعرف مين. لكن لما أنا بفكر بالموت برجع بقول ما راح اجعله موضوع حياتي، بس انه لما انا بفكر بالموضوع بوصل للقبول، للوعي والادراك انه هو الوجه الاخر للحياه، بتوقع الامور بتصير ضمن حدودها الطبيعيه يعني. ابني الصغير قال لي: ماما، ليش كنتي عم تبكي لما مات خاله؟ هو راح لعند يسوع ونحن ما لازم نبكي. معلش لا تزعلي، هو عند يسوع. هو تعلم بالمدرسة انه معلش اذا متنا، لانه بس نحن نموت بنروح لعند يسوع. لا، ظاهريا هيك حلوه، بس بنفس الوقت يعني يستحسن نقول له انه ايه، نحن بنعرف ومنآمن انه هو راح عند يسوع، بس هذا ما بيمنع انه انا ببكي لانه ما راح شوفه بس. بعض الافكار الفلسفية قرأتها عن قبول الموت بعد ان اكون قد اختبرت الحياة ونضجت روحيا، ولم اعد اجد من داعي للحياة، فادخل فيما يسمى النيرفانا. سؤالي: أليست هنا فكرة التقمص بين قوسين تخدم هذه الفكرة وتقنعنا أكثر بفكرة الموت؟ النيرفانا ما لها علاقة بالتقمص. النيرفانا هي ذروة الحياة بمفهوم الأديان آسيا، شرق آسيا، اللي هي هالذوبان بالمطلق. التقمص شيء ثاني تماما. ما رأي الكنيسة بسحب المنفسة عن شخص بغيبوبة وما في مجال للصحو أبدا؟ برضو معلش رح جاوب، لأنه بذكر أنه نحن اليوم منا بالمجال الديني. مع ذلك الكنيسة موقفها واضح، هي ضد ما يسمى بالعلاج العنادي عندما يتم تشخيص الموت السريري. يعني الزلمة كله ميت، ما في غير قلبه شغال، بهالحالة الكنيسة ما عندها مشكلة أن يتم توقيف كل ما هو تحت غطاء العلاج العنادي من منفسة وغيرها وغيراتها، ونبقى على العلاج البسيط العادي. يعني إذا كان هو بياخذ حبوب ضغط بعطيه حبوب ضغط وبخليه يموت هو بسلام عندما تأتي ساعة الموت. أبونا، شو رأي حضرتك بالتبرع بالأعضاء بعد الموت؟ التبرع بالأعضاء بعد الموت يعتبر تجسيد لقول الإنجيل: ما من حب أعظم من أن يبذل الإنسان نفسه في سبيل أحبائه، شرط أن لا تكون هناك تجارة. نحن نبكي لأننا لا ندرك حقيقة ما بعد الموت، لكن لماذا بكى المسيح على موت من يحب؟ أنت بتقول إنه نحن بنبكي لأنه لا ندرك شو بيصير بعد الموت، وأنا بجاوبك إنه لو أدركت ما سيحدث بعد الموت، لأنه مبدئيا إذا أنت مؤمن تدرك إنه هناك قيامة، لكنك تبكي لأنه أنت ما عم تبكي على المجهول اللي ما بتعرفوا شو بده يصير بعد القيامة. أنت عم تبكي أولا على حالك، وثانيا عم تبكي لفقدانك الإنسان العزيز، بغض النظر شو بده يصير ما بعد الموت. هلا المسيح بكي على لعازر لأنه صديقه، لأنه هو المسيح كإنسان. نحن هي مصيبتنا. سؤالك بيعني انه انت ما بتشوف بالمسيح الا الاله، وبتنسى انه هو انسان، وهذا افضل تعبير على انسانيته. صار شبيها بنا في كل شيء ما عدا الخطيئة. برجعك لحديثي يوم الثلاث، احد احاديث يوم الثلاثاء عن الله المتجسد.
يسعد مساك أبونا. برأيي اللي رح يموت بيعرف وبيحس، لأن الماما قبل ما تموت بيوم وصتنا وودعتنا. في ناس، هذا ما فينا نعممه. أنا بعرف شخص كاهن يسوعي كان يعطي رياضات روحية، كان يعمل تحليل نفسي من خلال الرياضات الروحية، شيء من هذا القبيل. بيوم من الأيام كان كبير شوي بالعمر، يعني ضمن الجماعة، بالجماعة الدير اللي هو كان فيها، قال لهم أنا يوم الخميس بدي موت، ويوم الخميس مات، ما انتحر، حتى لا تفسروا وتروحوا تشطحوا بتفكيركم. في ناس بتحس بموتها طبعا، أكيد، بس مو كل الناس. شكرا أبونا على الموضوع الشيق. كيف فيني ساعد شخص ما عم يتقبل موت شخص غالي بعد شهور من الموت؟ مع العلم أنا ضليت سنة حتى تقبلت موت أبي وقدرت أطلع من الاكتئاب. ما بتقدر تساعده سوى بإصغائك وحضورك الصامت له. بس بدك تحترم مسيرته، هو مسيرته غير مسيرتك. كل إنسان له مسيرته الخاصة. هلأ إذا وصل للاكتئاب، بهالحالة ممكن يكون بحاجة إلى مساعدة. أبونا، ألا تتعارض فكرة الإعدام في بعض المجتمعات مع الدين المسيحي؟ مبدئيا، بس يعني قصة الإعدام ما فيك تاخده هيك، يعني تجرده من أبعاده الأخرى، يعني لأنه الإعدام وحتى السجن إذا بدك كمان يتعارض. بس يعني هذا الموضوع أكيد عليه خلاف كبير، لأنه له أبعاد اجتماعية وأبعاد سياسية، يعني ما هو بهالبساطة نجي نقول نلغي الإعدام لأنه بيتعارض مع الإيمان المسيحي. أنا ماني مع الإعدام، بس إنه مو بهالبساطة الحكاية. يعني السؤال اللي بينطرح بهذه الأيام، بيصير تفجير بمكان ما بأوروبا، تطلع المعلومات إنه إيه هذا الزلمة المخابرات تبعتنا بتعرفه وبتعرف الماضي تبعه. طيب شو نعمل؟ تتركه حر ويفجر ويقتل مئات الأشخاص، ولا تدكه بالسجن إلى الأبد، ولا تعدمه؟ ما بعرف، ما عندي جواب. بس أنا عم بطرح أسئلة للمساعدة على التفكير وللتوعية إنه الموضوع ما نو أسود وأبيض، يعني الموضوع أعقد من هيك بكتير. يعني كيف فيني ساعد شخص كبير بالعمر ومريض وعم يخاف من الموت؟ ما فيك تساعده، ما فيك تعمل شيء. يعني من حقه يخاف من الموت، وهو كبير من العمر. اسمع له، اسمع له. لأنه هو إذا عم بيخاف من الموت عم بيخاف من الوحدة. لما بتكون حاضر له وعم تسمع له، فبتخفف، ما بدي أقول بتزيل، لكن بتخفف بدرجة كبيرة أكيد الخوف من الموت. يعني شكرا جزيلا لمتابعتكم وصبركم، ونلتقي إن شاء الله يوم الثلاثاء.